لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك أتقى الأتقياء. السلام عليك أشرف الأصفياء. السلام عليك أزكى الأزكياء. السلام عليك من رب السماء. السلام عليك ذا بلا انقطاع. السلام عليك يا حسن التفاؤل. السلام عليك يا قهوة ومكسر. السلام عليك أحمد يا محمد. السلام عليك طه يا ممجد. السلام عليك أحمد يا حبيبي. السلام عليك طه يا حبيبي. السلام عليك يا مسلم ديبي. السلام عليك يا عون الغريب. السلام عليك يا ماهي الذنوب. السلام عليك يا دار القلوب. السلام عليك يا هادي الهداة. السلام عليك يا ذكر الحساد. السلام عليك يا حسن الصفات. السلام عليك يا ذا المعجزات. السلام عليك يا دار البلاء. السلام عليك يا ركن الصلاة. السلام عليك يا نور السماء. السلام عليك يا زين البلاد. السلام عليك يا خير الأنام. السلام عليك يا قدر التمام. السلام عليك يا نور الظلام. السلام عليك يا مبرئ السقام. السلام على المدلل الرحمن. السلام على المشفع بالقيامة. السلام على المتوج بالكرامة. السلام على المبشر بالسلامة. السلام على الخليفة من نبينا أبي بكر منير الجاهدين. كذا عمر أمير المؤمنين.
المدينة السلام على صحابك أجمعين وآلك كلهم والتابعين وتابعهم وتابع التابعين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان العزيز الغفار الحليم الستار الكريم الجبار الواحد القهار ذي الكبرياء والعظمة والجلال والبهاء والقدرة والكمال الصمد البديع الذي اختار إظهار آثار أسرار أنوار منصور مكنون الدرة تاج مجد النبوة والفخار بإيجاد العهد نبيه محمد المختار ومسد مواعيد عوائد زوائد فوائد قلائد المنن والاستبصار في أعناق الأبصار واستخرج جواهر زواهر ظواهر بواهر قواهر الإنذار بإظهار برهان إنسان من الشقد بأنواره الأقطار وبين حقائق دقائق رقائق درائق سبل الهدى والأنوار بجمال كمال الهادي إلى دار القرار وكمل الصعود بها الشرف مولود وشرف به الآباء والجدود وأخذ له العهود على خواص الجنود في سالب الدهور والأعصار نبي رحمه الله به العالم وجعل للأنبياء والرسل الكرام خاتم وجبت له النبوة قبل خلق آدم عليه الصلاة والسلام نعم الله به علينا غاية الإنعام ووجد نوره قبل خلق آدم عليه الصلاة والسلام بألف عام وكان نوره يسبح الله الواحد القهار تسبح بتسبيح الملائكة الأبرار فلما خلق الله تعالى آدم عليه الصلاة والسلام انتقل ذلك النور إليه وصار محفوظا لديه وروي عن آدم عليه الصلاة والسلام لما فتح عينيه رأى على باب الجنة مكتوب لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رب من هذا الذي قرنت اسمه باسمك فقال الله تبارك وتعالى يا آدم هذا من ولدك بعث آخر الزمان ولولاه ما خلقتك ثم لما أهبط إلى الأرض قال يا رب بحق هذا الولد اغفر لهذا الوالد فتوسل به آدم عليه الصلاة والسلام إلى الله لجا فرجع من أمره فرجع وجعل الله له مخرجا وكان نور نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في سلب نوح عليه الصلاة والسلام في السفينة فسلمت وقطعت بحارهم لججا وكان نوره في سلب إبراهيم عليه الصلاة والسلام فصارت النار له وردا وسلاما وبركته نجا ثم لم يزل ينقل من الأسلام الكريمة الفاخرة الأرحام الزكية الطاهرة إلى أن أخرجه الله من بين أبويه كاملا مكملا معظما مبجلا مشرفا مفضلا آخر الرسل والأولا والأحبار به أخبرت والرهبان به بشرت والهواتف بذكره هتبت والأقطار بأنواره تشرقت وظاهرت قبل مولده العجائب والشهرة الغرائب ورمية الشياطين من السماء بالشهب الثواقب وأما الجسم الحق بدل ما كان يعمل كل كاذب لما حملت به أمها آمنة رضي الله تعالى عنها كانت من مشقة الحمل آمنة ولم تجد لحمله ثقلا ولا ألما وكيف لا ويحمل من شرف الأرض والسماء ثم لما آن بان ظهور وإشراق الكون بنور مضالها من حملها مدة يسيرة وعينها ببركاته قريرة تهات في المنام وقال لها يا آمنة رضي الله تعالى عنها إنك قد حملت بخير الأنام شمس البلاء والهدى فإذا وضعته فسميه محمدا اللهم صل وسلم فلما حان بروج جماله وإشراق الكون بأنوار كماله عم البرو والبشرى والدامنة رضي الله تعالى عنها نورنا الله من قصور بصرى وانشق إيمان كسرى وغالت بحيرة ساوى وفاض وادي سماوى وخمت نار فارس وذلت أبطاله العوابس وخرت لهيبة مولده الأسنام ونصبت لدين الإسلام أعلام وعم البرح والاستبشار وأشقت الأقطار بأنوار جمال كمال المصطفى المختار صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا رب صل عليه وسلم سلام سرمدا على المصطفى ما يلوح النهار الكون قد لنا واستنار بمولد الهادي وطاب القرار لما بدل منار الهدى لله محب جزاك المنار كريمتك قد عمنا بشرها بليلة ذاك لوح النهار نورنا
اللهم صل وسلم وبارك عليه. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال ما خلق الله وما ذرى وما برى نفسا اكرم عليه من محمد صلى الله عليه وسلم. ما سمعت الله تعالى اقسم بحياه احد غيره. فقال الله تبارك وتعالى لعمرك وعيشك وحياتك يا محمد صلى الله عليه وسلم. أقسم الله تعالى بحياة حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم. وروي أنه فلما خلق الله نور محمد صلى الله عليه وسلم وأنه دعا الخليقة إلى الله تعالى عند بديع الأنوار وخلق الأرواح. ويؤيد ذلك قوله تعالى إذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أقررتم وأخذتم على ذلكم مثلي. قالوا أقررنا. قال فاشهدوا أنا معكم من الشاهدين. روي أن نور العرش والكرسي واللوح والقلم والشمس والقمر خلق من نور سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وأن نور العقل والأبصار خلق من نور سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وأن من نوره تستمد جميع الأنوار بقدرة خالقه الواحد القهار. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل عليه وسلم. المصطفى كنز رشاد شافعنا يوم المآل لتبلغوا نيل المراد برحمة الله الودود. حمد لنا نور الوجود وأمنا بشر السعود والفوز في طيب الميعاد. جمال نور المصطفى صل على النبي والآل والصحب الأبي مع كل باب أنجابي ما دمت رحمن العباد. اللهم صل وسلم وبارك وكرم عليه. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت نورا بين يدي الله تعالى قبل أن يخلق آدم ب1000 عام. وكان نوري يسبح الله تعالى وتسبح الملائكة بتسبيحه. وحبتني الله تعالى إلى الأرض في صلب آدم وجعلني في صلب نوح في سفينته وكذا بي في صلب إبراهيم عليه السلام. ثم لم يزل ينقلني من الأسلاب الكريمة الفاخرة إلى الأرحام الزكية الطاهرة إلى أن أخرجني الله من بين أبوي لم يلتقيا على سفاه قد. ما زال نور محمد متنقلا في الطيبين الطاهرين ذوي العلا حتى لعبد الله جاء مطهرا
صل وسلم وبارك وكرم عليه. وعن علي كرم الله وجهه أنه قال حين شاء الله تقدير الخليقة ودرع البرية وإبداع المبدعات نصب الخلق في صور كالهباء قبل ذهب الأرض ورفع السماء وهو في انفراد ملكوته وتوهد جبروته وأشاء نورا من نوره فلمح كبس من ضيائه وسطعها ثم جتم ذلك النور في وسط تلك الصور الخفية ووافق ذلك سورة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وقال الله تبارك وتعالى له أنت المختار المنتخب وعندك المستعد النور وكنوز هدايتي ثم أخوى الخليقة في غيبه وعيبها في مكنون علمه ثم أنسى العوالم وبسط الزمان وموج الماء وهاج الريح وأثار الزبد وتوى عرشه على الماء وبسط الأرض على ظهر الماء ثم أنسى الملائكة من أنوار ابتدائها وكرن بتوحيده نبوة حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم وشهدت بنبوته في السماوات قبل مبعثه في الأرض إلى أن أبرزه الله تعالى آخر الزمان لاهر العنوان ودعا الخليقة لله تعالى أولا وآخرا وباطنا وظاهرا وعلانية وسرا ومن وافقه كبسم من ساج ذلك النور اهتدى إلى سره واستنار واضح أمري صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا رب صل عليه وسلم. قلبنا باهتمام على شفيع الأنام حبيب محيي العظام عليه أزكى السلام. الله صلى عليه ثم اصطفاه لديه وحين أوحى إليه عليه أعلى مقام قيم بطيبة ترتيب فقد تجلى الحبيب وافق نشر الرتيب يفوق مسك الختام. ومن يروم النائما في حبكم مقيما ولا تكن سقيما لديه بروز سقام. طابت بقاع البديع من قربها للشفيع سكانها بأبي من حسن تاج الكرام. هذا البشير النذير هذا السراج المنير إن به نستجير في ذنب كل انتقام. هذا الذي قد ترك إلى السماوات حقا وختم الله صدقا في وحي خير الكلام. هذا النبي الكريم له مقام عليم بكم رؤوف رحيم أنتم به في اغتنام. يطيب الزمان وفيه ماء الأمان وجره لا يهان في عزة واحترام. هو جميل الصفات
نور محمد وبالكتاب الممجد اجعل لنا نار تهمة يوم الكروب الإيلام لمن أتى بالكتاب ومن هدى للصواب يدري بشرب الشراب يحيى به كل نبي صلى الإله السلام على الذي لا إمام رسل عليهم سلام والله الإمام صلاة رب العالم على الرسول الدهام والآل الكرام وصحبه للخصام. اللهم صل وسلم وبارك عليه. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله عز وجل خلق السماوات سبعا فاختار العليا فأسكنها ما شاء من خلقه ثم خلق الخلق فاختار من الخلق بني آدم عليه الصلاة والسلام فاختار من بني آدم عليه الصلاة والسلام عرب واختار من العرب مضر واختار من مضر قريشا فاختار من قريش بني هاشم واختارني من بني هاشم فأنا من خيار إلى خيار فمن أحب العرب فبحبي أحبهم ومن أبغض العرب فببغضي أبغضهم. وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله اصطفى من ولد إبراهيم عليه الصلاة والسلام إسماعيل عليه الصلاة والسلام واصطفى من ولد إسماعيل عليه الصلاة والسلام بني كنانة واصطفى من بني كنانة قريشا واصطفى من قريش بني هاشم واصطفاني من بني هاشم. وروي أنه صلى الله عليه وسلم قال إن الله سبحانه وتعالى قسم الخلق قسمين فجعلني في خيرهما قسما وذلك قوله تعالى أصحاب اليمين وأصحاب الشمال فأنا من اليمين وأنا خير أصحاب اليمين ثم جعل القسمين ثلاثا فجعلني في خيرها ثلثا وذلك قوله تعالى أصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون فأنا من السابقين وأنا خير السابقين. ثم جعل لنا ثلاث قبائل فجعلني من خيرها قبيلا وذلك قوله تعالى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم فأنا أتقى من ولد آدم عليه الصلاة والسلام وأكرمهم على الله ولا فخر. ثم جعل القبائل بيوتا وجعلني في خيرهم بيتا وذلك قوله تعالى إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا مصطفى يا مرتضى يا سندي يا سيدي يا سفيدي خذ بيدي أزكى صلاة وسلام سرمدي عليك من رب العباد الصمدي بسطتك وفاقتي والندمي أرجو جزيل فضلك والكرم مستشفيا نزيل هذا العالم فلا يلوني بدوام المدد قد فكر الخلق بحسن الخلق فأنجد المسكين قبل الغرق وأدبر بالبس وهد الغرق وأبرد باللطف هذا القابل من قدم ولا يزال نادما يا سعد من رأيتموه خادما فحلمكم وستر عام العالم
واسع في الغرب عناية من فضلكم معتمدين أقسمت بتسليمكم عليكم وسيلتي لسانكم إليكم ما لي مولى به لديكم سوى سرير الفقر والتمدد في طيبة الفوز بمهد الرشد وفي اللواحها زوال النقد إن كنتم ترجون خلل العهد فشاهدوا أنواره في أحد إن تبتغوا وسيلة للمالك صلوا على رسوله المبارك الشافع المقيم من محالك وآله وصحبه ومن هدي صلى الله على النبي وآله وكل إذن له وعياله وإرسه ومن على من واله وعلى صحابته الكرام السجد يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا رب صل على النبي محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه ونعتى بن يسار رحمه الله تعالى قال لقيت عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنهما قلت اخبرني عن صفه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اجل والله انه لموصوف بالتوراه في فعل صفته في القران يا ايها النبي انا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا واذن للامين عن عبده ورسوله سميتك توكل ليس بفلس ولا غليل ولا سخاب في الاسواق ولا يذهب بالسيئة السيئة ولكن يعفو ويغفر ولن يكف له الله تعالى حتى يقيم به ملة الأوجاع بأن يقول لا إله إلا الله ويفتح به أعينهم وآذان ثم وقلوبهم غلفا وذكر مثله عن عبد الله بن السلام وقبل الأخبار رضي الله تعالى عنهما وفي بعض تركه عن ابن إسحاق ولا سهم في الأسواق ولا متزيئ بالفوس ولا قوال القنا أسدد لكل جميل وأقبله كل خلق كريم وأجعل السكينة لباسه والبر شعاره وتقوى أميره والحكمة معقوله والصدق والوفاء طبيعته والعفو والمعروف خلقه والعدل سيرته والحق الشريعة والهدى إمامه والإسلام ملته وأحمد اسمه وخذ به بعد الألالة وأولم به بعد الجهالة وأرفو به بعد الخمالة وأسمي به بعد النكيرة وأكسر به بعد القلة وأغني به بعد الأيلة وأجمع به بعد الفرقة وأؤلف به بين قلوب مختلفة وأهواء متشتتة وأمم متفرقة واجعل أمته خير أمة أخرجت للناس صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا رب صل عليه وسلم الله خالقنا الله رازقنا الله هادينا سبحان مولانا تمجيد القهار صلوا على المختار يا معشر العلام بالحسن والأنوار تستغفر الغفار تنجو مع الأبرار
أرجك بالإخلاص إلى سفي الناس من روح حار النار تكبير الأسماء فجرت هذا الباب أكبر الأعداء أغفر إلى الأحباب والسادات الأخيار وأكرم الأوان من نيم الأخلاق بالنور والإشراق قد غسق الخلاق يا علي المقدار طيبة الأوقات أبت مع السادات يسألهم ماذا من نبيهم ما فاتمها من الأوزار مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه ولما كان وقت ظهوره وإشراق القدس في نوره وبينما آمنة رضي الله تعالى عنها في بيتها وحيدا مستعنسة ببركته وهي فريدة لم تشعر إلا وقد أشرق في بيتها النور وعمها الفرح والسرور وأقبلت الملائكة وحق هجرتها أربع طيور وهي تسمع لازدحامهم واحتفالهم بقدوم الحبيب حمزة وكيف لا وسيد العالمين في بيتها أمسى صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا رب صل عليه وسلم إن بيتا أنت ساكنه ليس محتاجا إلى السرج وجهك والله حجتنا يوم يأتي الناس بالحجج ومريضا أنت عائده قد أتاه الله بالفرج وزمان قد كنت بغيته وسما في عرفاء درج وندى بالهب موجته سمعها بالروح والمهج يا كريم الجد راحته وكفيت البحر واللجج أنت منجينا من الهرج باللهيب النار والأجج ذنبنا ما هي لا يمنعنا من ذنوب الدمع والأجج وابقى في قلبنا ما هو من رهين الذنب والحرج سبق والله لم يغب لكمال الحسن والبهج إننا نرجو بشافعنا لصلاح الدين والنهج وهو نجانا من البلوى طيبه في العالم الأرج ربي وارزقنا زيارته قبل قبر الروح والخرج ربي وارزقنا زيارته
قبل قبض الروح والخروج صل يا ربي على الهادي لسبيل الحق والفرج Nabi salam alaikum ya Rasul salam alaikum ya Habib salam alaikum salawatullah alaikum asyraqal badru alaina fartafa minhul buduru mithla husnika ma ra'ayna qattu ya wajha sururi anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksirun wa ali anta misbahu suduri ya habibi ya Muhammad ya arusal habibaini ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini man ra'a wajhaka yas'ad ya karim al-walidaini qawluka safir mubarak birduna yawman nusuri anta ghafarul khataya wa dhunubil mubiqati anta sattarul masawi wa muqilul atharati ya waliyul hasanati ya rafi'at darajati aghfiru anni dhunubi waghfirli an sayyiati alimu sirri wa akhfa mustajibu da'wati rabbi irhamna jami'a fi jami'i salihati la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya wali salam alaikum ya Abdul salam alaikum ya Abdul salam alaikum Shehana salam alaikum ya imam al-arifina ya umam al-wasilina ya umam al-salihina Shehana salam alaikum Al-Fatihah Mu'tadakum Sufi manzilihim fasrifana binadakum Shehana salam alaikum irralitum wa fabasara'ina baitum asara tanina tijara Shehana salam alaikum anazul baba
النبي والآل الآمين صلوات من كل مسلم شيخنا سلام عليكم يا ولي سلام عليكم يا صوفي سلام عليكم يا نوري سلام عليكم شيخنا سلام عليكم يا ملا سلام عليكم يا أستاذ سلام عليكم يا مراد سلام عليكم شيخنا سلام عليكم يا غرة العارفين يا غرة الطالبين يا عمدة السالكين شيخنا سلام عليكم يا أمير الأرسلين من شيوخ الواصلين لنبي العالمين شيخنا سلام عليكم شيخ سلطان غالي حيدر أبد المعالي جنة أبد الخلائق شيخنا سلام عليكم إننا نحن أتينا سوء منزل إيمانا كلنا لنا معينا شيخنا سلام عليكم كلنا حفظا وكيلا لبيولة كفيلة وفتوحة جزيلة شيخنا سلام عليكم يا محيي المشكلات من علوم معللات يا مثير المبهمات شيخنا سلام عليكم يا محب الأنبياء يا عشيق الأولياء يا طبيب الأصفياء شيخنا سلام عليكم فأخذنا رجليكم لحصول الخير منكم ورحمنا بنا لكم شيخنا سلام عليكم لا يصل الفيل حتى تغفروا ذنبا وأمدا تذهبوا في القلب مقتا شيخنا سلام عليكم إن أخذتها فلاها بدنا ولا نجاها إن تركتها فريعا شيخنا سلام عليكم أته الخطوة فينا نوّر القلوب منا بصر الفؤاد فينا شيخنا سلام عليكم لا تترك أن يوما تطلق السطور لوما واقتضى لنا دواما شيخنا سلام عليكم واقبل السلام منا وغفر الهبات منا ونالي بالسيف دينا شيخنا سلام عليكم واقبل الأبيات منه ومضيئات عنه وغفر الزلال منه شيخنا سلام عليكم صل سلم يا غني يا النبي العالمين على سبيل التابعين شيخنا
يا حضرات سلام عليكم شيخنا سلام عليكم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله السلام عليكم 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 பிறந்ததோ மாநில பிறந்ததோ மதி பிறந்ததோ மாநில பிறந்ததோ என் கதி பிறந்ததோ வருக அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் ஆதி தோதரே அருளான வேதரே ஆதி தோதரே அருளான வேதரே என் ஆசை நாதரே வருக அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அகமகிழ்ந்ததே ஒளிவால் நிறைந்ததே அகமகிழ்ந்ததே ஒளிவால் நிறைந்ததே என் உலகம் ஒளிர்ந்ததே வருக அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் கஸ்தூரி வாசமே தினகமந்து வீசுமே கஸ்தூரி வாசமே தினகமந்து வீசுமே பலகால தூரமே வருக அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் மணியை பழித்தோரே மாமரைகள் புகழ்ந்தோரே மணியை பழித்தோரே மாமரைகள் புகழ்ந்தோரே என் மனதை கவர்ந்தோரே வருக அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் ஐநில்லா அரபியே தீனில்லா அஹ்மதே ஐநில்லா அரபியே தீனில்லா அஹ்மதே அர்சலாவும் சிரசுடைய அண்ணலே சலாம் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் பரிமுகத்தையே நம்பவளைதலையே பரிமுகத்தையே நம்பவளைதலையே பார்த்தவரையும் ஆகிய சாயாவரே அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் காதலாலே உன்னை காண வந்தேனே காதலாலே உன்னை காண வந்தேனே உங்கள் கருத்தில் பகிர்வதென்று அறியவதே அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் காலை பிடித்தனே என் கண்ணில் வைத்தனே காலை பிடித்தனே என் கண்ணில் வைத்தனே உங்கள் கருணை கரத்தால் என்னை காத்து ரட்சில் கருவீரே அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் திங்களா முஹாதிய மங்களா குண திங்களா முஹாதிய மங்களா குண தமிழ் என்னை தாபரித்து தாளை தாருமே அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம் அலைக்கும் அஸ்ஸலாம்
நீங்கவே பாவம் போகவே பரிதாபம் நீங்கவே பார்ப்புகளும் தாருமே அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد كل سرور بدا بشهر المولد شهر بدا فيه جمال محمد بليلة منه على أهل الورى نور المؤيد بالفخار الأوهد والآمنة ولا يشعر بها أحد يرفع عن عيون الحسد أتت ملائكة السماء تزوره وتنال من رؤياه أشرف منسد يا بإبريق وتسير السحاب جماله من لؤلؤ وزبرجد أسرج له وختمه بختم تمت برؤيته نبوة أحمد من ماء زمزم كان أصل صدره وزمزم شرف الجسيم بمسند هذا هم الرحمن أندوق به بالعرش مدار النعيم الأرض شماله على الخلائق كلها من كل روحان وكل مجسد وهو الذي من كان في الدنيا له توجها بالسلامة في غدي صلى الإله ومن يطوف بعرشه والطيبون على النبي محمد يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربي صل على النبي محمد الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين اللهم صل صلى الله عليه وسلم جميع الأقدار نرجوه على أهل السماوات والأرض والبحار وأضيف عنها سيد الكونين رد إليها في أسرع من طرفة عين وأرسلت إلى جده عبد المطلب فجاء إليها وصالها وأخبرته بأسر الأخبار ما شاهدته وبمعجزات صاحب الأنبار فأخذه وجده عبد المطلب ونظر إليه فتبسم النبي صلى الله عليه وسلم في وجه جده وأقبل عليه فقال الشعر الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام طيب الأرضان أسعد في المهد على الغلمان أريده بزائد السلطان حتى أراه بالغ البيان أريده بسدد السنان من حاسد مغترب العينان عند الذي سميت في القرآن أحمد مكتوبا على الجنان صلى عليك الله في الأحيان أحمده في السر والإعلان حقا على الإسلام والإيمان صلى عليك خالق الجنان ما دام أبدا رحمة الرحمن اللهم صل وسلم وبارك عليه
طابت القلوب غفرت الذنوب سترت العيوب كشفت الكروب طابت الارواح عاشت الاشباه زالت الاطراف طوالت الافراح اشرقت البداه بانوار سيد الاله نار واستنار الكون بوجوده رفعت بالبشرى البيت بنوده شاع ذا سقعت بجماله فرحت ورب العالم ابتهج برونق كماله أدم كرم قدره وشأنه بهر لهرايه وبرهانه أصبح جلاله وكلامه زكا زها نورا ابتداؤه واختتامه رحمة نعمة منة العصر وإرساله ومرهم شمل نواله وإفلاله أحمد حامد ومحمود صاحب الشفاعة والحمل المولود واللواء المعطوف والكرم والجود الذي ما خلق الله لا أطيب ولا أعظم ولا أكتب ولا أطيب ولا قرب ولا أسمه ولا أفصح ولا أفلح ولا أنجح ولا أرجح ولا أسيد ولا أمجد ولا أعبد ولا أحمد ولا أرشد ولا أسعد ولا أطهر ولا طهر ولا ظهر ولا ظهر ولا أشهر ولا أكبر ولا أكلا ولا أكلا ولا أعلى ولا أزهى ولا أبهى ولا أزكى ولا أزكى ولا أشرف ولا أعرف ولا أرأف ولا ألطف ولا أظرف ولا أكرف ولا أرفع ولا أنفع ولا أشجع ولا أسوع ولا أقنع ولا أقنع ولا أجمل ولا أفلل ولا أكمل ولا أفضل ولا أعدل ولا أنقل ولا رحم ولا أعلم ولا أحلم ولا أفهم ولا أقوم ولا أعلم ولا أفهم ولا أكرم على الله من محمد صلى الله عليه وسلم وزاده فضلا وشرفا لديه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا رب صل عليه وسلم يا ربيع القلب شهر مولدي كل الأنام بذكر مولد أحمد جاءت بمولده الشريف بصائر وخوارق الآداب ليلة مولدي شرف الزمان وأهله بوجوده سبيله على الزمان ويهتدي وقام ليل الجهل قد عجب الهدى وذا السماء بنور المتوكل أذل على الهائرين بنوره أتى السبان إناث من لم يهتدي أقدى لنا سبل الرشاد ولم يدع منها سبيلا فهو أكرم مرشدين فمد بنا بهر علم الظاهر هذا الذي ذل صدر المولد آياته والمعجزات كثيرة شيئا بصفتها وقول المفسدين البدر شق بأمره والشمس غربت له بغدا بغير تردد والوس والأشجار قد سجد له عليه قد سلم بعد تشهد ومن الذي شرع وأكرم جيشه أتركه ويسيره لم ينبغي وسلامة أسرابه سبحانه إحضان مبتدئا معالي الفرقد وعلى الأملاك والأملاك في مساوي الشرزان ما لم تشهد وله مدى أنفاسه ما رحبه مسيرة من قرب ولذة مسيحه وله المسيرة والفضيلة والعلا ومقامه المحمود يوم الموعد أوصافه ما ينتهي تعدادها فالبدر يقصر عن بلوغ المقصد يا سيد السادات جئتك قاصدا أرجو ما كملات طيب المقصد ما لي سوى حبي لديك وسيلة واغفر علي بفضل جودك أسعدي به نزيلك والنزيل إليك يا خير الأنام بكل خير يهتدي وعليك منا كل وقت دائما وذا الصلاة مع السلام سرمدي على صحابتك الكرام جميعهم والتابعين لهم بخير فاجهدي على الذي ما قد علمت من الأذى
مديد وسيد اشفع بربك أن يعافيني ولا يشمت الأعداء يا سيدي يا ربي يا الله هذا المصطفى سفير في وعاك سمعي والنبي هذا السماء وعزيز مولده والحمد لله المعين المسعد بركاته نرجو بها في هذه دنيا المسائل والشفاعة في قدير يا ربنا أسر سرائرنا وسيرنا بأسرار النبي محمد يا ربي وارحمنا ووفقنا وجود وارحمنا رشاد وسائلي اللهم نجنا بسم غافرا لمحمد بن محمد بن محمد. آمين. الحمد لله رب العالمين حمدا يافينا ويكافي مزيدا واعف عنا يا كريم يا رحيم يا الله. اللهم صل وسلم على رسولك سيدنا محمد عالم العالمين صلى الله عليه وسلم وأشرف المرسلين صلى الله عليه وسلم مخزن كنز الوجود صلى الله عليه وسلم ومفتاح خزان الجود صلى الله عليه وسلم وقبلة الواجد والموجود صلى الله عليه وسلم وصاحب لواء الحمد والمقام المحمود صلى الله عليه وسلم أمام بروج الملكوت صلى الله عليه وسلم وتعوس حضرة الجبروت صلى الله عليه وسلم ومدرس مسجد الله صلى الله عليه وسلم ومحبوب الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت صلى الله عليه وسلم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وآل كل منهم وصحبهم أجمعين وسلم عليهم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا رب صل عليه وسلم. لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم حب النبي على الإنسان مختار وحب أصحابه نور ببرهان من كان يعلم أن الله يكره لا يمني أن أبا بكر ببهتان ولا أبا بكر فاروق صاحبه ولا الخليفة عثمان بن عفان ولا عليا أبا سبطين نعم فتى أوصى به له في السر ويعلان ولا سعيد وسدا طلحة وزبير أميرا وابن عوف عبد الرحمن الشريعة مال العلم منتخب والبيت لا يستوي إلا بأركان شاءت مناقبه في الناس كلهم ما بين علم وأتم وتبيان لا يستطيع الرضا منه محاربة ولو أتوهم بأبطال وصدقان فهم صحابة خير الخلق خاصهم رب العباد بجنات ورضوان ومن أحبهم من على منزلة عند الإله وجزاه بإحسان عليهم من سلام الله أطيبه بعد الصلاة على مبعوث الرحمن محمد وذراته وأسفته مناهته والقف في أوراق أغصان مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا واعف عنا يا كريم يا رحيم يا الله. اللهم صل وسلم على رسولك سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. تم المولد الشريف مولد المصطفى المجتبى الرؤوف المنيب صلى الله عليه واله وصحبه وسلم. جعلنا الله واياكم من يستوجب شفاعته ويرتجي به من الله رحمته ورأفته والحمد لله رب العالمين. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه سالك نهجه القويم جعلنا من خيار أمته واسترنا بذيل حرمته وحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحينا مستمسكين بطاعته وأمتنا على سنته وجماعته. اللهم ادخلنا معه الجنة وإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. اللهم إنا قد حضرنا وقرأنا مولد نبيك الكريم فافض علينا ببركته لباس العز والتكريم وأسكننا بجواره في دار النعيم ونعمنا بالجنة بالنعيم المقيم. اللهم إنا نسألك بجاه النبي المصطفى وآله الصدق والوفاء أن كلنا معينا ومسعفا وفينا من الجنة غربا وارزقنا بجاهه عندك قبولا وعزا وشرفا. اللهم إنا ندعو إليك نبيك المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار والسادات الأبرار أن كفر عنا الذنوب والأوزار وحرسنا من جميع المخاوف والأخطار واجمع بيننا وبينه في دار القرار وتقبل منا ما قدمناه من يسير أعمالنا في الإعلان والإسرار وارحمنا برحمتك واغفر لنا بمغفرتك إنك أنت العفو الغفار الرحيم الستار. إلهي تامم النعمة علينا ووفقنا لشكرك ما بقينا أذكرنا فرد عفوك والعوافي وهون كل مطلوب علينا فإنا لا نؤول في مهم علم بنا ولا ما قد لقينا على أحد ولا سبب ولكن إذا لاقت فكنت لها أمينا وصل على رسولك كل حين محمد النبي الزاكي أمينا وعارفهم مع أصحاب الكرام وذريهم وكل الصالحين. يا الله يا الله ارحم المؤمنين صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله يا الله ارحم المؤمنين صلى الله ربنا على نور العالمين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله يا الله ارحم المؤمنين صلى الله ربنا على نور العالمين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم عليه تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد